السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في قناة جلام دي زاد. اليوم جبت لكم فيديو مشترياتي. شحال ما درت فيديو مشترياتي، يعني في ظل التقشف اللي راني فيه. اللي تابعوني في انستغرام على بالهم انا شنو نتقشف، على بالهم التهور اللي راح نديرو في المشتريات، في قائمة المشتريات. المهم نبدا لكم هادوما. شريتهم نص ليا نص لبنتي. وكم كان بزاف حاجات ما في تقولي احكينا عليهم. كنت وعدتكم ندير لكم مشترياتي وترينا بزاف هذا الفيديو على جال الوضع اللي رانا فيه. قبل ما نبداو تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، حطوا like للفيديو، تابعوني في الانستغرام، هذا هو راني موجودة يوميا. نبداو بالحاجات الصغار دائما. بغيت نوريكم هاد les beurres cacao. هذا شريتو 18 000 وهذا شريتو 10 000. هذا هايل، يرطب وريحته هايلة وناعم، وهذا catastrophe. une fois ديريه تحسي النفس تقطع لك و تحسي العطش بزاف، وما ننصحكمش كامل به. voilà هذا تاع سيمبل، هذا هاوليك يمكن تشوفوا فيه catastrophe naturelle. بنات ما تشروهش كامل، ماشي كاع مليحة وقاعد هكاك جديد كيما شريتو. وهذا هايل، voilà هاوليك يدير 18 000، روعه vraiment، يرطب très très bien. عندي هاد الغسيل شريته من عند بياج في بازار افريك في بير خادم. انا كي كنت ندور سقسيت اللي تخدم تماك اللي يبيعوا، قالت لي 60,000، كي راح نخلص في la caisse 100 000. mais ما ندمتش عليه، vraiment ما ندمتش عليه، parce que عمري ما تلاقيت بغيسيل كيما هذا. خلاص انا pour moi هذا هو الغيسيل اللي sauva ني. شريت des غيسيل ب 200 الف وما صلحوش قد هذا. il est vraiment روعه، تاع Essence I Love Extreme، normalement هكا I Love Extreme Volume Mascara. و la brosse تاعو كبيرة، يعني دير بزاف ال volume. هاي ليك هاد الجوغ تاع les brosses يدير ال volume ماشي يطول. mais alors là كي ندير 3 couches يولوا شغل راني دايرة des faux cils. donc لقيت الحل، معنا ما نديرش les faux cils، لقيت الحل vraiment هايل. لقيت هاد les lipsticks هادو تاع يشبهوا تاع Huda Beauty. شريتهم 25 000 برك، كاين بزاف les teintes فيهم. انا نوريكم واش شريت. هدايا numéro 108 وعجبوني بزاف parce que crème بزاف وما ينشفوا، ما روعه روعه. الاستعمال تاعهم ساهل بزاف، هاي vraiment هايلين. هذا numéro شحال؟ 110. voilà هاليك وبان شوية clair في الكاميرا. هذا la couleur تاعو فلاش بزاف اكثر من مش يتبان في الكاميرا، je sais pas pourquoi. هذا 105 foncé هدايا. قلت لكم packaging خدام، ما يبانش كاع روج. وهذا rouge rouge mais رايح فيه بزاف les sous-tons orangé كيما راكم تشوفوا، ماهوش orange. ما باليش علاش les couleurs راهم يبانو هكا اليوم. هذا numéro 109. وشنو دائما كيما نقول لكم كي نشري هكا collection complète دائما نصيب واحد فيهم ولا زوج la texture ماشي كيف كيف. كيما هدايا داك الفلاش هذاك وراه هدايا ماشي couvrant، ما عجبنيش بزاف. la couleur شابه بصح دائما نطيح في هاد les couleurs ما يكونوش couvrants، la couvrance تاعها معينة. هذا 102. voilà هام les couleurs malheureusement ماهمش يبانو bien. كاش نعاود ندير لهم في انستغرام. وهذه بيشه جات تسلم عليكم. بيشه قول لهم السلام عليكم، شاكم لاباس. شريت ثاني هاد dissolvant 20 000 معمر هايل، فيه بزاف، فيه 250 ml وينحي très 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 bien، donc روعه. وشريت هاد الغسول تاع Bioderma، مازال ما جربتوش. هذا la couleur rose les peaux sensibles و sèches، و la couleur bleue les peaux grasses و mixtes. شريتو 100 000، فيه 100 مليلتر، كاين تاع 200 مليلتر. يدير 200 ml ولا 220، وكاين تاع 400 مليلتر، هذيك هي الحاجة المليحه. mais مشكل ما كانش في ال rose، كاين غير في ال bleu. 400 مليلتر يدير 280 و 200 مليلتر يدير 220 ولا 200. شفتوا الفرق؟ يعني شغل تحط 80,000 على جال une boîte زيادة ولا une bouteille زياده. mais في ال rose ما كاش، كاين غير تاع 100 و 200، وهذه حقره. نجربو ان شاء الله ونعطيكم رايي فيه. voilà، هذا هو. شريتو من عند بياج في Bazar Afrique. شريت هديه من عند بوتيك سامو كيف كيف Bazar Afrique، 45,000. هذه كنتو تشوفوها في الفيديو من قبل mais ما وريتها لكمش. هاي كدي هي، كاين بزاف les couleurs. شريت هاد البيبيط، بيبيط شخص بيبيط، اذا تعرفوا الحكاية. هذايا شريتو 50,000 برك. مسحت شو هذا في les marchés هادوك. Confortable، هايل vraiment، روعه. مشيت به خطره. Ma matière تاعو شغل daim، هاوليك كما راكم تشوفوا سيدتي سادتي. ثاني مسحت شو هذا، هاد les خمار هادوما، خمارات هادوما، malgré كان عندي كاع هاد les couleurs في خشان، بصح كي صبتهم رقاق وزيد 20 mille برك. يعني ما ننصحكمش تشرو les couleurs claires كيما البيض ولا ال rose clair parce que كتشوفوا transparent. mais comme هاد les couleurs foncées، شريت noir وشريت bleu، شريت rouge plutôt grenat يبان روج. شريتهم 20 mille برك، يعني 20 mille باطل، vraiment باطل، وهايلين ورقاق بزاف، خفاف، روعه. هادو شريتهم في القواص. شريت تاني من القواص، شريت هاد الشورت عجبني بزاف، 25 mille برك. كاين 3 couleurs، هاوليك كيما كنتو تشوفوا فيه standard. هادو ما فيهمش les tailles، كاين في الباج وكاين شغل بال bleu وهذا gris. Voilà. شريت هذا الحجاب، يعني تضلوا تقولوا لي وري لي حجاب، ورينا حجاباتك. وهذا سقسيتوني بزاف عليه، هذا عجبني بزاف، شريته بصحته. هذا في المارشيات 300 وشي، يا 50 يا 80 يا 40، ما شفيش مليح. Mais شريته عند واحد سوري و la matière تاعو franchement، انا دائما كي نشري حجابات نشريهم من المارشيات تاع صحته هذا، parce que كاين بزاف اللي يبيعوا حجابات و donc يكون عندك le choix. درت كاع les deux marchés، ما صبتش حجاب la matière تاعو تهبل كيما هذه. شغل العباية هو خفيف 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 بزاف، والو من الصيف. عمري كيما قلت لكم la matière تاعو تهبل، و يعني درت كامل ما صبتش هاد ال tissu وعريض bien. وشنو من الفوق يديرونجيني parce que شوية ضيق من الفوق، malgré عيب بزاف من التحت mais شوية ضيق من الفوق. وتاني ال col تاعو كي جاي هكذا، كي جاي هكذا ال col تاعو هنا طالع، هنا طالع، يسخن شوية. كيما كنتو تشوفوا ال col تاعو جاي هاك هنايا يسخن شويه، يعني dérange. Je préfère لو كان ما كانش هذاك، mais معليش. دوكا ندوزو حوايج بنتي. على بالي بلي كاين بزاف des mamans يتابعوني. نبدا لكم بحوايج العيد، ما بايش علاش ما بارطاجيتهمش معكم في الانستغرام، mais كي نشوف انا هذه بنات، كي نشوف هذه نبكي، حاب نبكي parce que ما عنديش جيب كيما هذا. نموت على هذا ال genre، déjà تقول لي طيهولي. شوفوا شحال الشباب، يغزل يغزل. كي لبساتو جاها قريب هكا هكا منفخ، vraiment يهبل، يمشي وحده. و le haut تاعو هذا هو تريكو الدخلاني هذا، هادو شريتهم 480 من عند اريج. شوفوا فيه عند العقاش هنايا، عقاش noir. وهادو ما قريب تخدعت فيهم، يعني parce que شريتهم فيسبوك Marketplace. كنت نحوس في رمضان، نحوس، من بعد لقيت هادو genre mais tellement مخدومين catastrophe، باينين مخيطين وهاد la veste هادية pâle وماشي شابه، وبنفس السعر 480. وكي زدت حوست صبتهم عند اريج، vraiment روعه. اريج ننصحكم بزاف تشرو عليها، تصيبوا بزاف حاجات شابين وصحاح. Voilà، هاوليك هذا ب 480. شي ثلاثة. انا كي خرجت صحت شو هذا لاستيكات لازم تبحرهم لي، شريتهم 10,000 هادوما، هادو لاستيكات شريتهم 10,000. Alors نكمل لكم بالخف. شريت هادوما من Printemps، ما صبتش vraiment لبسه كبيرة à part في ال Printemps. ماشي دائما نشري من Printemps parce que par rapport الحوانت برا يبيع شوية غالي. Mais عنده حاجة شابه كيما هاد الشميزي هادي، نسيت واقيلا 120 ولا 140. هذا الشورت 120 mais très très beau. شوفوا مخدوم شغل مطرح، je sais pas راهو يبان لكم mais vraiment روعه هايل. هاد ال combinaison شريتها كيف كيف من عندهم هادوما، وماذا بكم ديروا carte de fidélité mais ما تربحش بزاف، يعني شريت قيس ما نعرف بالك مليون باش طلعت 20 mille برك. Voilà هادي كيف كيف واقي 120. هادي تاني واقي 140 ولا 120 ولا 110، mais غلطت جبتها شوية كبيرة معليش تقعد لها. Voilà كنتو فيهم خدمة شابه بزاف متقونه. هاد السروال هبلني مقدرتش نروح بلا به، ديال 160 وفيه les couleurs rose، فيه marron clair شباب مع الشميزي الباج اللي وريتها لكم. شوفوا هنا واش فيه، شباب بزاف وخفيف، يبان جين وهو ماشي جين قماش. Voilà مخدوم très très bien. كاين rose، كاين jaune، كاين vert. هادشي عندهم. Voilà خلاص شريتو من عندهم. هذه كنت جايزة كي صرفت كاع دراهمي لقيت هذه في القواس 120 خلال 100,000، ما قدرتش ما نشريهاش، ما قدرتش، جبتها عندي يما وجيت وشريتها parce que noir. وانا يعني كرهت من حوايج الدراري كامل rose و blanc، rose و blanc، كي شفتها noir شريتها، وكي لبستها لها vraiment جاتها poupée، vraiment poupée الله يبارك. Bon هادو ما شريتهم الحانوت اللي مقابل ال Printemps تاع سيتشو. هذا راكم تشوفوا هنا عندوش بزاف اللبسه كي رحت انايا، كان مازال حاط تاع الشتا. هذا يا تريكوت خفاف هايلين يعني تاع الدار ولا تاع براكه تاع خرجه تاع كل يوم. 35 mille شريت ثلاثة. ها les couleurs فيه بزاف les couleurs، كاين rose، كاين ال rouge، ال orange، كاين يعني خيروا اختار ال bleu، ال jaune. Voilà يدي عيات. Les pantalons واش حوست الدنيا ما صبت والو، صبت غير هدايا. Et encore هذا شريتو من Printemps، دائما تفكرت كان 65,000 ودايرين له محبطين له ال prix 45,000 واقيلا 8 ولا 48 ولا كتشوفوا 49 99. Voilà هذا واش فيه، وشوية خفيف يعني شوية خفيف. هادو تاني شريتهم عند اللي مقابل Printemps، شغل tricot beau en même temps tricot يتلبس. شريت واقيلا 20 mille ولا 25 mille. هانليك هذا deuxième les tricots beaux كيما توصيني يما دائما تشري عريض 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 باش ما يسخنهاش، ما يتسخن بزاف. هادوما نسيتهم في دانا هذا وين جبتهم. هادو شريتهم من عند شتو ال Printemps ومقابلو حانوت، ومن بعد كاين زنيقه هكا زنيقه تكملي direct تصبي وحده اخرى يبيع حوايج دراري. هذا الشيء تاع les tricots beaux هادوما بيوضه ب 20 mille. Voilà la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله ما نكون نسيت والو، ان شاء الله تكون عجبتكم وافادتكم. تهلاو في روحكم، ديروا les j'aime اللي حبيتو، ونتلاقاو المرة الجاية ان شاء الله. سلام.